من بين دول كتيرة جدا موجودة في شرق آسيا أو آسيا عموما، بتطلع منهم دولة عشان تنافس أكبر الدول على مستوى العالم، وبتتصنف النهاردة في دولة من دول الفيتو. وعلى فكرة دول الفيتو بالمناسبة هم 5 دول. أي دولة من دول لو في أي قرار أصدرته الأمم المتحدة ودولة واحدة بس مش موافقة عليه، القرار كامل بيتلغي، لأن نقدر نقوله ببساطة شديدة جدا إن ال5 دول دول هم بابا المجال، هم المتحكمين في كل حاجة على مستوى العالم. مش ذكاء أبدا إنك تعادي واحدة بس منهم. الصين اللي سبقت كتير قوي باختراعات علمية وبقوة عسكرية، والنهاردة كمان بترجع باكتشاف جديد بيخلينا نعمل حلقة مخصوص عنها ونتكلم عن الموضوع اللي دايما شغل ناس كتيرة في ال4-5 سنين اللي فاتوا عن الدولة ديت. أهلا وسهلا بكم حلقة جديدة مكعب روبك. النهاردة بنتكلم عن الصين وشمسها الاصطناعي. من حوالي 4 أو 5 سنين سمعنا أخبار عن إن الصين بتحاول إنها تبني مفاعل نووي زي الشمس بالظبط، والحقيقة إن الموضوع في بدايته كان مجرد خيال أو حاجة مش مفهومة، لكن طبعا إحنا فاهمين وعارفين كويس إن الخيال وصلنا لحاجات كتير علمية ما كانتش أصلا موجودة. زي مثلا ليوناردو دافنشي لما في مرة رسم طيارة وهو طبعا كان فاكر إن الموضوع خيال ومش هتكبر عن كده، لكن كمان بنلاقي عندنا مكوك فضاء ومسبار فضائي بيقدر إن هو يعدي ويحاول كمان إن هو يخرج من نظامنا الشمسي ويوصل لأبعد من كده. الصين بدأت في إنجازها النووي غير مسبوق عن طريق مفاعل الشمس الصناعية وبواسطة جهاز توكاماك التجريبي للتوصيل الفائق، وكعادة الأمر في إن الصين بتتصدر أجهزتها أحسن أجهزة العالم. وحسب وسائل الإعلام الصينية اللي هي طبعا قصد كلامها، فإن العلماء قدروا إن هم يحتفظوا ببلازما بحرارة 120 مليون درجة مئوية لمدة 101 ثانية. وكل تأكيد فإن الأبحاث دي هتكون سعي لطاقة نظيفة غير محدودة. وقبل ما نكمل لازم نعرف إن البلازما في حالتنا دي هي حالة متميزة جدا من حالات المادة، ونقدر نوصفها إنها عبارة عن غاز متأين. وببساطة شديدة جدا الغاز المتأين هو عبارة عن غاز ادينا له طاقة عشان يحرر الإلكترونات، ويسحبها تفكك في الروابط الجزيئية، وبالتالي بتصبح موصل للكهرباء، وبرضه بتتأثر بالمجالات المغناطيسية. الحقيقة هي أصلا ملهاش أي شكل محدد، لكنها بتكون شبه الغيوم. وبالمناسبة حالات المادة مش زي ما احنا عرفنا عنهم زمان ان هم 3 بس، الحالات اكتر من كده ومعروفين بزيادة كمان عن كده، زي مثلا حالة تكاثر بوز اينشتاين، وزي حالة البلازما اللي احنا بنتكلم عليها النهاردة. وهنسيب شرح حالات المادة لحلقة منفردة نبقى نتكلم عليها لوحدها. وبالرجوع لموضوعنا، فالفكرة كلها بتكمن في إعادة تمثيل الاندماجات النووية اللي بتحصل في الشمس عشان نقدر اننا ننتج طاقة كبيرة جدا، بحيث بتتحد الحرارة الشديدة مع الضغط العالي جدا، عشان نقدر اننا ننتج البلازما اللي بتندمج فيها الأنوية الذرية بسرعات كبيرة جدا. قبل ما نكمل لازم نتكلم في الاندماج النووي. والاندماج النووي هو ببساطة عملية تجميع لأنوية ذرية عشان تكون نواة واحدة أتقل. يعني مثلا مش اندماج أنوية ذرية خفيفة زي البروتون نواة ال H2، لا، اللي بيندمج معانا هو الديوترون نواة الهيدروجين التقيل اللي هو الديوتيريوم اللي بيحتوي على بروتون واحد ونيوترون واحد، والتريتيون اللي هو نواة الهيدروجين الأتقل اللي فيه بروتون واحد و2 نيوترون، وده زي ما بنقول نواة التريتيوم. طاقة الاندماج النووي بتنتج عن فقد في الكتلة بيتحول لطاقة. طبعا تبع معادلة أينشتاين المشهورة، الطاقة بتساوي الكتلة مضروبة في مربع سرعة الضوء. ومعلومة أخيرة عن الاندماج النووي، نقدر نقول إن المحيطات بتاعتنا مليانة كتير جدا بالديوتيريوم. يعني اللي احنا معطلنا مش فكرة ان احنا معناش موارد، اللي معطلنا اننا لسه فعلا ما بدأناش. اما جهاز توكاماك التجريبي اللي احنا اتكلمنا عليه، فبيتميز الجهاز المعدني بسلسلة ملفات مغناطيسية عشان تثبت تيارات شديدة الحرارة من بلازما الهيدروجين في مكانها لفترة طويلة عشان اصلا يحصل التفاعل. ووفقا لوكالة الانباء الصينية اللي بتتكلم عن الموضوع وبتوضح امور تانية، بتقول ان في تجارب منفصلة قدرت الشمس الصناعية انها تسخن بلازما لحد 160 مليون درجة مئوية لمدة 20 ثانية، بس الباحثين في المعامل بيحاولوا يوصلوا البلازما 100 مليون درجة مئوية لأكتر من 1000 ثانية. والحقيقة إن مش بس التجارب بتتعمل لتوليد كهرباء نستخدمها، لكن كمان لتطوير مجال فيزياء الاندماج النووي للأجهزة المختصة، زي جهاز ايتر اللي بيتعمل وبيتكون عشان يكون أكبر مفاعل اندماج نووي لما يكتمل في 2025. ما تنسوش تشوفوا حلقاتنا اللي فاتت، تستنوا حلقاتنا اللي جاية، وطبعا اللايك والشير عشان القناة تكبر بيكم. مع ألف سلامة.